فكريما يوميكي نوبنا حضارن دور أوراركي تنا عاداتي جو تقاليدي جو نراركي تنا الجرجاري جو باتيتي جو نراركي يوم فكريما تربونا آدمي جورج من اللي عندي توي إتي بسايتو كاغرانجي إن بيوتنا إن كاشينا ألواني سايتو كاغرانجي إن ألواننا زينة كنيجو سايتو تيمبونجي من نايت دور ويتكسونجي نخيلنا إشيتر منندجي إلى هنا الجمال أببونندجي يوم فكريما إنجي جورج من اللي عندي أرويلك ربنا اللي نوبة ميرترينجي سنوات آخر بلد في بلاد الكنوز، يعني بعد المضيق بيبدأ بلاد العرب اللي هو السبوع والمالكي وشاتورما، يعني بعد المضيق يعني. ولذلك المضيق أرجونا مضيق بغتقو عربي جابيني بغتقو نبي جابين، لكن المضيق الجديد أريند تاس النوات تجي وأخبسك أرجيل توسكت تريرو أرجيل توسكت تريرو جيل أول تقول جيل أول تقول أرجيل توسكت تريرو. لا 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 أصلي أرماندنا الكومنوم أرمضيق قديم جي أرمضيق قديم من الكومنوم، بس أرجونا دولار حكاية الكرسة يعني إن إحنا أرجونا بلد مثلا مضيق السميسة عشان أرجونا نيل يعني ضيقة سكنك أرجونا بلدي. عندنا زي ما تقول يعني جوجل دار عنده كلاب شرطونجو كأو مضيق أكتر يعني مضيق زودي دقري يعني قرطن دون برضو ده دوتونجو برضو ده برضو كلاب شغول برضو بيته كأو برضو بركابكم برضو ويرحبر تنا في شيء ده عنده. الحمد لله يعني عنده هي مالك الحمد لله باذن الله يعني وريكم المترابطين يعني تمام يعني ابدا بالمن بتابع ورته بلدنا السماز وريقنا السمندو طبعا عنده مصنع غزل الشغله ابو سمه طبعا لكن انا ماني ذكر والله ارجونا بلد اللي يرجعونا ان شاء الله يعني يوم كورونا ان شاء الله باذن الله يرجعوا كلنا ارجونا بلدي يا ريت ارجونا بلد جوبرو اي والله من دوغا ويسا يعني جرما ارجونا زوليا ويسا سمكون ديغريا مسو زرع كنت تا السكون ديغريسو زولي زرع سنه وتجي والله ارض يعني ارض تنجلسوا ما بقول لك يعني مش ارض يعني عنده لكن تا جبل تكسوما ان السنه توريرما ان شاء الله باذن الله بيرجعوا على سي يعني يا ريت والله ارجونا بلد رجعوا سكورما عنده تاسنا وتجي ارجونا افتر زول داكم خالص جبل خالص الحكومه عرضت دشيت سنه وتجي ارجع حددت الكرسه حوض كذا نوبيتشين دمندقي بعدين نوبيتشين افتر زول تاكم ابدا ارض مال ارجونا نوبيتشين دس. أول حاجة بداية كان 40 فدان نوبيتشيندس، بعدين حكومة ثورة جاوز وكمان إيه ال 40 فدان كمان 20 فدان تاني تدر كاتشي جوير نجور. أرجونا بلد أصله ضيقسو، أرجونا بلد مضيق ضيقسو خالص كده يعني كدوس أرجونا كاتشي كدوس سنة تجي جبل لا جويره جبل قدامنا أرجونا يعني حصر تكسوم السجود جبل قلنا برا عشان كده أرجونا زولي بس سوداء أنا في عون بلد أرجونا
فاختار اسمه مين؟ جناقي. ليه جناقي اختار اسمه؟ وده تشرسا سيد عبد الرحيم نفتر عرض وسوير دانسر ملك بسعينسو. أرجونا زول طبعا يعني زي ما بيقولوا ايه إلى هندسة يعني. سيد عبد الرحيم قال بس خلاص أرجو سيد عبد الرحيم نفتو بتير. يعني أصلا أرجونا عند تارر سيد عبد الرحيم ناجور تاسو. ولذلك سيد عبد الرحيم تنا محمل قاورنا واتجي أجري ملك موسكن تاكن أرجع زوري سنة محمد أرجونا تاكن عديس. أرجو طبعا وده أو ترسومه أرجونا زولي ووسا وأخوك إكويران قالي وون بدلاتو عبد الرحيم باب ميون بدلاتو عبد الرحيم باب ميون بد إكويران قالي وون بدلاتو أرجونا زولي كويسة يعني تشيجون أو جيجون أو ترسم سيد عبد الرحيم. أرجونا والله زمان لكن داملو لك زمان حوشنا ولا تكسم ورشوش كان حوشنا ولا حصري فرشوش كان إسليجون أتسا فشاركون أتسا بتيجون ترمسكون وريكود أجرانجون إتشيجون وريكود أجرا أوجيجو وريكود أجرا لينجونا كلا ونستكرا مغرب كصليك تاكنا تيجرا تاني كده عشق صليك تاكنا تيجرا تيجرا يعني 10 بكودول 11 بكودول جوكنا جي كلها تلنا كان النوكي زمان أرجونا حوشي زمان حوشي النوبيتشين دانجون متر كود داسو استكون داكم نندوس أرجونا توريان مترو يكون داسو مترو تون يعني بكارة كده السكات تسومة يعني أرجونا برضو أرجونا يعني عادات نوبيتشي قديم نوت برضو كنت أقسم لكن طبعا شقتشي زوري شقتشيكو جويسة كاتشيكو جويسة فيتشي دورانجا كمان كاتشيكو باقسة كلها حتى كارسو فيتشي طبعا دورة وقول أو سماطو سكون كم سكون أول ذكر من ذلك أول زمان حوش واسس وحوش فدانس فدان وسو لكن تو أقوده أرسون تو أقوده أرسون أم بس كون أقوده أرسون نقول كاتشي باقي تشكوس. طبعا كنوز طبعا قلنا الكنوز طبعا عاداتنا وتقاليدنا برضه ويرو يعني ما هو زمان دي يعني زي ما هو برضه اركن تشيركو برضه وريكو اللي متكرما شير داكن برضه وريكو برضه اللي متكرما اركن يرداكن اودو يرداكن برضو شيء ملق الحمد لله يعني وركض اقول على طول عند الدير داكين مال وركض شهور مستشفى كان داكين مال وركض لما تكرمه أرجونا زولين ده طبعا زمان كاتشي سبيسه برضو يعني لكن أرضي لما جان دونجا كنك يعني مسلح جه وسم زولي أرجونا الكنيتشي برضو زولي برضو تكلنا أرجونا الكنيتشي لا تبرا أرجونا الكنيتشي عليه أفرج شكر بتاع أرجونا الكنيتشي الحمد لله يعني الكني أو تشيجون نوبيجد تشيجون أرجونا برضو أرجونا وليلجون أرجونا كريشكون أرجونا تجديجون حاجات مال أرجونا برشيجون شي مال الحمد لله يعني زمان دينا وتأبو أسليجونا قاورو ما فشاركونا قاورو ما برضو أرجونا الحمد لله شيلجونا قاورو ما وركض اللي متكن برضو أرجونا الكنيشي الحمد لله قاورو ولا زول أرجو تا شغلي منهم تكن أرجونا الكنيشي مال لقي أرجونا في تشيجو أرجونا تشيجو يعني شي مال زي ما تقول ايه العرباب والبقراب والعلياب والجزيراب والشقراب وبعدين كمان زولي ارجونا قريب برضه تالي متكسه برضه قرشر تونغو
مباركابكو دبوت سيالة كمان برضو في ديتشا وروتاسا قتة واخد بساتك يعني ايه يعني زي ما كوكبة من النوبة يعني. جاء جمعية أبناء المضيق في ديوان كود دار قلنا ديوان حبة مش زولين وتا قبل ما كل واحد أقول أقرأ ديوانك لا ديوان حبة كلابش مضيق سيالة كله ديوان حبة أو دقرم جامع يكون الحمد لله ودقرم لكن جامعة ثاني أو سمة ثانية عشان زولي طبعا دقرا نص في شوط اللهم صل على بالدولة نص جامعة وقف سمة لكن اللهم لا يعني كنا كوسع سمة طبعا ندقون برضو أرجونا دياريقون طبعا برضو ندو جبنا كهذا أقرما برضو زولينا سلر أرجونا جبنا يمكن دول خالص يعني زولي أرجوجي حزد أقرا أرجونا جبنا دو أرجونا زولي ورك دولا برضو زولي أرجوجي حزد أقرا تجمع دور أو محبة دور فإن شاء الله بإذن الله إيه يعني برضو إن شاء الله بإذن الله أرجونا سلنا زولينا سلر جوران دارون بإذن الله إن شاء الله. Gerayalin kullinan feskashiri kirani undoro faisa ndiya min undoro faisa min onoska faya terin faisi danudero sakafa gunturas kondami dawiche damun irbenang afrikani ay kadawuken nangon gerayali ademiro e kula wallangu munnan wala fesko wallangu munnan gerimen kawani uli unden namen unden shop namen ngon tarikh li gerayagon ثقافة سكن داديلي حتى أرجونا لغاقون إن شاء الله بإذن الله برضه أرجونا فيش كنا تونيجي أما لا عودير النهاري عشان إيه وأخبص هذاك أرجونا نمكروا طيب أروتشينا يتبتيرس خلاص أنا فهمت فكنا توني لكن أكور كدور أرجونا نبي أكور كدور علما من أرجونا بلد يعني أرجونا بلدنا بقتي عربي لكن برضه أنتوا تاسم ملنا وبيجي نبي جابيسهم عشان كده فيش كنا توني